على سلامتكم يا جماعة، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. Alors اليوم جبت لكم recette من قاع الخابية، recette traditionnelle تونسية donc قديمة برشا عباد ما يعرفوهاش اللي لاحظتوا، اللي هي طاجين الشيخ فتارش. Donc نوريكم كيفاش باش نعملوه، حاجة ياسر بنينة ونعملوها surtout في المناسبات et surtout زاد نعملوها في رمضان. وباش نعملوا معاها سلطة مشوية باش نهرسوها بالمهراس تعمل 66 كيف. اول حاجة donc باش نبداو بال bouillon de volaille، donc باش نعملوا البرودو نتاع الدجاج. باش نستحقوا donc سفناريا وبطاطا ومعدنوس وبصل ومغرفه ثوم ودجاج وزيت، وتنشوفوا الفاح مع بعضنا. شوفوا الالوان محليها ما شاء الله. Donc اول حاجة باش ناخذوا الطنجره نتاعنا ولا الكسرونه، حطيت فيها شوية زيت، هذاك زيت نباتي وزيت زيتونه مخلط، وحطيت الثوم والمعدنوس والبصل. هنا فما شكون يحط المعدنوس وفما شكون ما يحطش. وكملت خلطت الدجاج والبطاطا والسفناريا، وتوا فوحت. Donc حطيت ملح، فلفل اكحل والكركم، خلطت شوية هكايا على نار هادية على الاخر، مش قليت، juste خلطته باش يدخل الفاح في كل شيء. وجيت donc حطيت ايترا و700 ماء هذاك يغلي سخون، حطيته من bouilloire direct وخليته يطيب. Donc يقعد يطيب البرود وحطيت شيلين. Donc نشوف الدجاج ça va طاب، نطفي عليه. وهنا donc باش نحضر اللحم مفروم. Donc نحط زبدة ونحط زيت ونحط عليه اللحم مفروم ونفوح بالملح والفلفل الاكحل، وحطيت زاده شوية تابل. فما شكون ما يحطش التابل، يحط ملح فلفل اكحل هكا هاو. Donc انا نحط التابل surtout مع البقري، التابل ياسر يبنن. Donc خلطت شوية هكاكا باش الفاح يدخل، وكملت صبيت الماء. Donc تجي الشيخ فتارش نصبو في اللحم مفروم الماء باش يطيب هكاكا وباش يتحل مليح. تنشوفو من بعد شنو باش نعملو بيه. خليت plutôt اللحم طابلي حتى كشي لين قر الزبدة نتاعو. Donc يبدا طري هكايا وباش ما يبداش شايح. Voilà هكا زبدة هنايا طفيت عليه وجيت حطيته هنايا في الصحفه باش يبرد لي. وجيت باش نحضر السلطة مشوية. Donc خديت كينات فلفل، وخديت كينات فلفل هذوكم زاد الاحمر باش يبنولي، وطماطم وبصل وثوم. Donc شللت الخضرة مليح على خاطر من بعد باش نخلي شوية من القشرة نتاعها. Donc حطيتها في الماء والخل باش تعقم، ولو هي راهو الفلفل نتاع تو وطماطم الصيفية معناتها شبعانه بالشمس متعقمه، معناتها ما تسحقش bio، ما تسحقش معناها واحد باش يحط لها الخل وكل، اما واحد او كاحتياطا. Donc كملت شوية السلطة نتاعي مشوية الكل، وحطيتها هكا كيما تشوفوا في حكوك بلار، وغطيت عليهم باش يربخ الفلفل وش من بعد فيسع فيسع ما يتقشر. ماذا بينا donc ما نحطوش في الساشيات هكاك n'importe comment، على خاطر معناتها les sachets معناتها مع السخانه هذيك يسيبوا matière toxique ويوليو مضرين بالصحة. نعرف كي واحد يبدا مزروب هكا تك تك ماذا بيه اي حاجة قدامه يحط فيها، اما ماذا بينا كي نبداو نعرفوا معلومة نطبقوها le maximum معناها هكا هاو. Donc هنا جيت باش نحضر نكمل طاجين الشيخ فتارش. Donc ناخذ الملسوقه هكاكا على طولها ونحط فيها اللحم مفروم، ومن بعديكا ندورها donc بالطريقة هذيا ونحطها في صحن باش نقليها. Bien sûr فما شكون اذا كان يحب واحد معناتها يتبع الطريقة الصحية يحطها سواء في ال air fryer والا يحطها في ال four، اما ال recette الاصلية donc باش نقليها. تو تشوفوا كيفاش باش نقليها. او حضرت 5 كعبات كيما صويبع فاطمة. وهنايا donc ال bouillon تاعي ça y est، الدجاج نتاعي ça y est طاب. Donc باش نخرجو تشوفوا شنو باش نعملو، نخليه يبرد surtout. وجيت ال bouillon تاعي donc هذايا صفيته، خاطر من بعد نستحق juste الماء هذاك نتاعو هكا هاو، ال bouillon هكا هاو من غير خضرة معناها. Bien sûr الخضرة ما نلوحيش، خاطر ال bouillon هذاك باش نقسمو معناتها partie باش نحطها في الطاجين و partie الاخرى باش نرجعها فوق الخضرة هذيك وناكلها كيما البرودو، ما نلوحو حتى شيء. Donc هنا جيت باش نقلي اللي كيما الصويبع فاطمة هذوكم. Donc نستحقوا نحطوا زبدة وزيت، ما نحطوش زبدة كهو ولا زيت كهو، هذه ال recette الاصلية. Donc حطيت زبدة وحطيت زيت نباتي وجيت باش نقليهم. Donc حطيتهم الكل ومن بعد قلبتهم كي حمرت الجهة هذيك باش نخلي الجهة الاخرى تحمر. Donc قلبتهم الكل ومن بعد ça y est هنايا donc حمروا من جهات الزوز هكا كيما تشوفوا. نخرجهم، نستقطرهم bien sûr ونخرجهم، خليتهم يبردوا شويه. وهوني donc جيت باش نفترش الدجاج. Bien sûr ثبت كان فما خضرة ولا bien sûr العظم نثبت فيه. وكهو كملت فترشتو كيما تشوفوا. هوني donc جيت كلي كيما صويبع فاطمة هذوكم باش نفترشهم كيما فترشت الدجاج. وذيك علاش normalement اسمه طاجين شيخ فتيرش، على خاطر تفترش في الصويبع هذوما وتفترش في الدجاج وطيب بيهم. Donc normalement هذاك علاش. كان فما واحد يعرف علاش سميوها هكاكا ينجم يقول لي. هكا هنا سخان شوية، donc قعدت بشوية بشوية نفترش فيهم، كملت فترشتهم الكل. هكاكا n'importe comment، مش لازم معناها تقصوا مستويين. وهذيا bien sûr الفتروشه الصغيرة خليتها مانيش باش نحطها باش ناكلها هكاكا ياسر بنينه بالزبده surtout هايلة. وهوني donc جيت باش نحط من ال bouillon تاع الدجاج، donc باش نقسمو كيما قلت لكم، شطر باش نخليه في الخضرة وشطر باش نخليه في الملسوقه. من بعد الملسوقه الكل باش تشربوا، ما باش يبقى حتى شيء. هكا صبيتو كيما قاعدين تشوفوا. ومن بعد جبت الدجاج المفترش نتاعي وكملت حطيته من الفوق الكل. جربوه بالحق ياسر بنين. هكا ذيك البرودو. وهنا حطيت 6 كعبات عظم، حطيت لهم ملح وفلفل اكحل وركبتهم مليح وباش نصبهم فوق ال contenu نتاعي. Donc انا زدت حاجة فيهم نتاو تشوفوا. Donc جبت جبن، donc ركزتهم مليح كيما هكاكا وجبت جبن. Donc عندي جبن موزاريلا وعندي جبن sicilien رابيتو معناها هكا. Donc هي ال recette الاصلية ما يحطوش فيها جبن، راهو يحطوا العظم هكاكا ملح فلفل اكحل ويصبوه من الفوق. انا باش نجي touche من عندي باش نزيد جبن ياسر يبنن بالحق. هكا donc صبيتو الكل وحسيت مازال ناقص هنايا، عملت كيما هكاكا باش يدخل الخليط كل في بعضه باش يشرب الصوص ويشرب العظم. Donc كيما تشوفوا زدت عظمه وكملت صبيت الجبن اللي بقالي الكل من الفوق. كيما قلت لكم donc نعملوه في رمضان ونعملوه زاده في المناسبات، تنجموا زاده حتى من بعد ما يبرد ويشد روحه مليح. كيما هنايا donc حطيت ال papier cuisson وحطيت ال papier aluminium من الفوق. Donc بعد ما يبرد بالكدا تنجموا تقصوه تريفات صغار هكايا وتعملوه mini salé وتحطوا فوقه cure-dent، تحطوا في وسطها tomates cerises صغيرة ومعاها جبنه مربعه هكا صغيرة ولا زيتونه، حاسيلو يعمل 66 كيف معناتها في المناسبات ياسر حاجة بنينه. وحتى وحدكم زاده تحبوا تعملوا جو هكا. Donc لفيتو بال aluminium وال papier cuisson plutôt قبل الالومنيوم، على خاطر ال papier aluminium تسيب matière toxique في السخانه. Donc ماذا بينا ديما papier cuisson من اللوطه. وحطيته في ال four وشعلت donc على 180 درجه على في 30 دقيقة و chaleur tournante من الفوق ومن اللوطه. Donc voilà هكاك، اللي ما عندوش chaleur tournante ما يضرش، donc ينجم يخليها هكاك. هنا donc جيت باش نقشر السطامه شوية نتاعي. الحقيقة حبيت يجي مطعمها كيما تاع الشارع. هو شنو يفرق؟ علاش يبدا واحد يقول يا السلطة مشوية ما جاتنيش كيما في الدار كيما في الشارع، شنو الحكاية؟ وفيت هما في الشارع السلطة مشوية نتاعهم يخليوها اكثر بالقشره معناتها ويخليو الزريعه، وهذيك هو اللي يبنن. تبدا كل هكا تحس فما goût هكا fumé يقعد معناتها ما يتنحاش. احنا في الدار نحيو معناتها الاكثرية، معناتها فما شكون يخلي الاكثرية نحيو donc القشرة والزريعه، donc تطلع لنا مطعم ماهوش كيما تاع الشارع. Donc انا حاولت نخلي شوية من الزريعه ومن القشرة، حبيتها شتيتها هكا كيما تاع الشارع. اما راهو ça n'empêche اللي في الدار كي نعملوها زاده من غير قشرة تجي ياسر بنينه. فما شكون يقول لك اللي كي نقشروها complètement ça y est فقدت من المطعم نتاع الشوي نتاعها، mais c'est pas vrai، معناتها يتعدى في وسط الفلفل الداخل هكا. وانا شتيتها هكا حسيلو وشتيت نعملها في المهريس. Donc خليت شوية قشرة وزريعه وعملتها في المهراس كيما تشوفوا. حطيت مرة البصل والثوم، ومن بعد خلطت الفلفل باش كامل يترحى مليح البصل والثوم والفلفل مع بعضه. ومن بعد عملت الطماطم، هرستها. الطماطم سهلة في ساعة ما تهرس. وهنا donc جيت باش نفوح، حطيت ملح وكرويه وكملت زيت زيتونه، وكملت خلطت الكل باش يدخلوا فيح في بعضه. وكهو شوفوا كيفاش السيول محليهم نتاع المهريس يهبل، وجات ياسر بنينه. وهنا donc جيت باش نتفقد الطاجين نتاعي، تعدي 30 دقيقة. Donc حطيت فيه السكينة نلقاه طاب ça y est. شوفوا كيفاش الجبن محليه من الفوق. Donc رجعته باش يحمر. اللي يحب يخليه ما يحبش يحمرو نجم ما يخليه، ما يشتهى الجبن هكاكا نجم يخليه هكاكا، اما بنته الحقيقة كي تحمرو هكا. Donc خليته شعلت عليه juste من الفوق هكا هو، وعليت شوية في ال température وخليته باش يحمر. هنا جيت حطيت شوية كبار، ça y est حمار لي. كان تحبوا تخليوه يحمر اكثر تنجموا تخليوه اكثر. Donc نحيت كل l'excès هذيك نتاع الزيت اللي من الفوق، كيما نعملوا في الطاجين ملسوقه ولا في الطاجين en général. ساعات يبدا هكا طالع شوية زيت ولا زبدة، donc واحد ينحيه بال papier هكا اقل زيوت. وهنا جيت حبيت نقص لكم من الوسط هكا باش تشوفوا كيفاه. انا ما خليتوش يبرد برشا. كهو شوفوا ما شاء الله محلاه، شدد روحه وشفتوه ياسر ياسر بنين بالحق، جي روعه. وكهو donc هكا وصلنا لاخر الفيديو. اللي وصل للاخر نقول له يعطيك الصحة، ونحب نقول لمتابعيني يعطيكم الف صحة على les commentaires نتاعكم، محليهم ياسر يشجعوني ومحليكم حاسيلو الكل. وحتى اللي انتقدني نقول له محليك، متنجم كان تزيدني معناتها في معلومة اكثر، ويعطيكم الصحة الناس الكل. وكهو donc ما بقى لي كان نقول لكم السلام عليكم، ونتقابلوا مرة جاية في وصفه وفكره جديدة. بسلامه.